بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو سريع جدا يا جماعه كده من العياده. لسه مخلصين الزحمه بس عشان ناس كتيره طلبت مني النهارده ان انا اتكلم عن ارتجاع المريء قبل ما انام، فقلت اما اكلمكم عليه دقيقتين على السريع. يعني ايه ارتجاع المريء؟ ارتجاع المريء معناه ارتجاع الحمض من المعده الى المريء. ازاي الكلام ده بيحصل؟ هنا في حاجه اسمها الحجاب الحاجز، وفي حاجه اسمها ادي المريء نازل اهوت. المفروض ان في هنا صمام في العضله القبضه السفلى من المريء. الصمام ده دوره ربنا خلقه بيعمل ايه؟ بيقفل المريء بعد ما الاكل ينزل من المريء للمعده. الارتجاع معناه ان الصمام ده ما قفلش، ده بكل سهوله. مكانه هنا الصمام اهوت، بيبقى اسفل عضله الحجاب الحاجز بحوالي 2 سم. طيب لما يحصل ارتجاع ايه اللي هيحصل؟ المريض هيحس بايه؟ ده حمض قوي جدا بيرجع من المعده للمريء. بالتالي المريض هيحس بألم في الصدر. بصوا شوفوا شكل الارتجاع الحمض بيبقى عامل ازاي، قوي جدا. تمام؟ بيبقى ان المريض هيحس بألم في الصدر، بحموضه، بارتجاع، بألم في الزور، وممكن الموضوع يزيد ويعمل اعراض خارج الجهاز الهضمي زي تليف في الرئه والحاجات ديت، لان نتيجه زي ما الحمض هيفتح المريء من تحت ممكن يفتح هنا فوق عند القصبة الهوائية، فبالتالي لسان المزمار مش هيجي يقفل على الرئة، فينزل نقطتين 3 صغيرين كده ينزلوا على الرئة. فمن الأسباب المهمة جدا يعني ألم في الصدر، ارتجاع في الحموضة، كحة مزمنة، التهاب رئوي متكرر، التهاب في الحلق متكرر، بيبقى له أسباب كتيرة غير كده. طيب أعراض، أنا آسف. بالنسبة بقى للأسباب بتاعته إيه؟ أو هو إيه اللي هيبقى يحصل مشاكل لما الحمض ده يرجع لفترات طويلة؟ أشهر وأخطر وأهم حاجة بتحصل حاجة اسمها البريتون اسوفاجس. يعني إيه؟ يعني ان نتيجه وجود الحمض ارتجاعه لفترات طويله هيغير البطانه بتاعه المريء. ربنا خلق البطانه بتاعه المعده حاجه تقدر تتحمل الحمض لانها مغلفه بطبقه معينه، انما المريء ملوش نفس البطانه دي، فبالتالي هيقدر عشان يغير من الانسجه بتاعته علشان يقدر يتحمل الحمض، فبالتالي هيحصل خلايا غير متوقعه او خلايا جديده. ده على المدى الطويل جدا بيبقى من حاجات اللي بتسبب السرطان بتاع المريء. تمام؟ طبعا مش معناه ان كل اللي عنده ارتجاع عنده سرطان، بس هنقول دي اقصى مشاكل بتحصل. ده غير طبعا ان هو بيعمل حاجه اسمها decreased quality life observation، يعني تغيير جوده حياه المريض. دايما المريض شاب بيشتكي، دايما مش عارف ينام، دايما عنده غثيان، دايما عنده انتفاخات. طيب نشوف بقى الاسباب بسرعه. رقم واحد ان يكون في ضغط كبير من القولون او من البطن على الصمام ده. يعني واحد بياكل ويخش ينام على طول، هنبص نلاقي الاكل هيجي يتهضم واحنا نايمين، هيقعد يضغط على الصمام لغايه ما يفتح الصمام. تاني حاجة حد يكون مثلا عنده سمنة. تالت حاجة حد يكون عنده جرثومة المعدة لو ما اتعالجتش، لأنها بتغير القاعدية والحمضية بتاعة المعدة. المفروض إن الحمض اللي في المعدة ده من أقوى الأحماض، 3، البي اتش بتاعه 3، يعني حمض قوي جدا. تالت حاجة استخدام أدوية أو مسكنات أو بعض المنشطات أو بعض أدوية الضغط أو بعض أدوية السكر، فبتبقى يفضل ان احنا نبدلها بادويه ثانيه للناس اللي عندها ارتجاع في المعده. برضو استخدام مقفلات الحموضه او الادويه بتاعه الحموضه اللي هي البروتون بامب انهبيتور لفترات طويله. احنا هنعالج بيها حاجه وهتقلل لنا الحمض شويه، بس هيبقى حاجه مؤقته، لان الحمض نفسه مهم جدا في جدار المعده عشان الهضم بتاع المعده. تالت حاجة أو رابع حاجة إن حد يكون عنده حاجة اسمها هيرتس هرنيا أو فتق في الحجاب الحاجز. اللي هيحصل إن نتيجة الصمام اللي إحنا شفناه في الأول دوت، بدل ما هو موجود تحت عضلة الحجاب الحاجز، ودي عضلة قوية جدا، المفروض المريء داخل فيها بزاوية معينة، بيخش بحتة معينة وبطريقة معينة وبزاوية معينة. هنبص نلاقي بقى إن بدأت الضغط يحصل على الصمام، يضغط لغاية ما المعدة تطلع فوق الحجاب الحاجز. تمام؟ برضو من الاسباب الاسترس. تمام؟ الضغط العصبي والنفسي والتوتر بيخلي الصمام ما يقفلش. تمام؟ رابع حاجه الاكل بقى، الشطه والزيوت والتوابل والشاي والقهوه والنعناع والبهارات والفول والعدس والبصل والشاي والقهوه بكميات كبيره، وطبعا الناس اللي بتشرب كحول او اللي بتستخدم ادويه. تمام؟ هنقي نفسنا ازاي من الكلام ده؟ رقم واحد، بروح للطبيب، بحدد هل هو ده مايلد ولا مودريت، يعني متوسط ولا شديد ولا حاجه ضعيفه مجرد علاج وخلاص. هعرف السبب، اعالجه، اتابع. في بعض المرضى بنحتاج مناظير، في بعض المرضى بتحتاج جراحات، في بعض المرضى بنكتفي بالعلاج مع علاج السبب. وان شاء الله هيبقى في حلقه مطوله بعد كده عن ارتجاع المريء. دمتم بصحه وعافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.